السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده عملنا تحليه حلوه قوي، وهي ايه؟ البطاطا بالبشاميل. حاجه كده سهله ولذيذه، وتحليه جميله جدا وسريعه. تعالوا بينا كده نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف التحليه بتاعتنا الجميله دي. يلا بينا. السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وسعادة وراحة بال. اللهم امين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله عدد كمال الله وكما يليق بكماله كما وكيف. اهلا بكم حبايبي في قناة الاكل احلى مع ولاء. النهارده هنعمل ايه؟ هنعمل صينية البطاطا الحلوة بالبشاميل. بجد طريقتها خطيرة جدا. هنا بقى البطاطا بتاعتنا قشرناها وغسلناها وقطعناها بالشكل ده. شايفين ده السمك بتاعها يا جماعه اهو. تمام. هنزل عليها بقى بتلات اربع معالق كده من السكر كده زي الفل. وعندي كوبايه كده من الميه. انا عندي الكميه كبيره يا جماعه. تمام. فانا هحط لها كوبايه كده من الميه وهحطها على النار تستوي. هي البطاطا ما بتاخدش وقت كتير يا جماعه. اوام اوام بتستوي بسرعه. تمام. هوديها على النار بقى عشان تتسلق. هنا البطاطا بتاعتنا يا جماعه استوت خالص ازاي وما خدتش وقت بصراحه، استوت بسرعه. تمام. هصفيها بقى لو فيها حبه ميه ولا حاجه وصفيها كويس. هنا بقى عندي الهراسه كده بهرس بيها البطاطا كويس. وعندي هنا بقى عندك اي نوع مكسرات انزلي بيها. انا عندي هنا جوز هند يا جماعه، هبتدي انزل بجوز الهند كده. بيدي طعم حلو قوي للبطاطا. تمام كده هرسناها بالشكل ده زي الفل. خلاص كده هرسنا خلاص البطاطا بالشكل ده. هنركنها بقى على جنب ونيجي نعمل ايه؟ نحضر البشاميل. هنا بقى عندي معلقتين كده من الزبده. تمام. هنزل بيهم بايه؟ بثلاث معالق كبار من الايه؟ من الدقيق يا جماعه. تمام كده بالشكل ده ونقلبهم كويس جدا اهو عشان الدقيق ما يكلكفش معانا. وبعدين هبتدي انزل باللبن ونقلبها كويس خالص لحد الايه دي ده ما يفك معانا يا جماعه. تمام. هنا بقى حبايبي هنزل بقد ايه سكر. هنزل بقى بثلاث معالق كده حلوين من السكر او حسب ايه؟ حسب رغبتك انت. تمام كده. وهقلب فيها لحد ايه؟ ما يستوي معايا الدقيق ويبقى ايه؟ كريمي كده وجميل. شايفين هو قوامه لسه كمان هيتقل شويه. ويا سلام بقى لو عندك حته قشطه كمان. حته القشطه دي او معلقه القشطه بتنقلها يا جماعه في حته تانية خالص صراحه يعني. وبنقلب كويس بقى كده. بصوا هنا البشاميل بقى معانا ازاي وبقى جميل بالشكل ده زي الفل. تمام كده. هنا بقى جبت الصينيه اللي هنزل بيها اللي هحطها يعني في قلب اللي هحط فيها البطاطا. دهنتها بالشكل ده بالسمنه. تمام. وهنزل عليها كمان ببصمات ناعم. طب ليه البصمات؟ البصمات مش هيخلي لي البطاطا بتاعتنا تلزق في قلب الصينيه. تمام. وتتشال كده بالحته. بصوا كده نزلت بقى بالايه؟ برشه خفيفه خالص من البصمات الناعم. تمام. هبتدي انزل بقى بالبطاطا بتاعتنا. بسم الله. ببتدي بقى ايه؟ اسوي الصينيه بتاعتنا. تمام بالشكل ده زي الفل. وابتدي بقى ايه؟ اجيب البشاميل بتاعنا. بسم الله. انزل بيه بقى. بسم الله ما شاء الله. صينيه بشاميل بتاع دي بطاطا بالبشاميل روعه يا جماعه. في منتهى اللذاذه صراحه. حاجه بجد خطيره. تحليه سريعه ومغذيه جدا جدا. كده الصينيه بتاعتنا يا جماعه اهي زي الفل جاهزه انها تخش الفرن بقى. هندخلها الفرن على درجه حراره 180. وبعدين نشوف الجمال ده بعد ما يطلع عامل ازاي. بصوا بقى صينيه التحليه بتاعتنا او البطاطا بالبشاميل يا جماعه والله تحفه. وريحتها عايزه اقول لكم جميله. انا يعني نسيتها شويه في الفرن، احمرت شويه اتلهفت شويه مش مشكله. بس جميله والله وريحتها خطيره. يا رب اكون فدتكم باي حاجه يا رب.
و... والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.